TV. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتم مقاصدنا ومقاصدكم، يهدينا وإياكم، يهدي التجار لا يبخلون، لا الذي بخيل ولا كان ثم يصدقه صوفهم مدرسة هنا سلامة في الدنيا والآخرة، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. هذا اللي قال إن كان صدقه ثابت في الآخرة إلى رسائلان إلى نبت هداية وصلاح وتوفيق سمية. مريد بسلام بس علمه ينفع علما نافعا ورزقا واسعا وعملا مقبولا والى حضرة النبي. Hamdalah TV.